صباح الخير عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. اليوم جيتكم فيديو جديد ومتنوع bien sûr. هذا الفيديو بزاف حتحبوه parce que les salés وكامل الناس يحبوا les salés، surtout les salés Prestige. هادو كامل بريستيج وحاجه شابه. وهذه هنا كانت عندي une commande تاع les salés ست انواع، خدمت هكذا. درت لكم فيديو فيه تاع كي كنت نوجد يعني les préparations باش كيفاش ديروا كامل، واي موديل عجبكم ان شاء الله ندير لكم فيديو spécial ليه. هكذا ديروهم في رمضان ان شاء الله. كيما هادو les mini hamburgers درتهم بزاف ميني كيما موزونين. درت هاد الحميص بريستيج بالكسرة بزيت زيتون وكاجا بزاف بنين. درت لكم les donuts، درت les cornets، ودرت هادوك les pizzas. هادو يجوا بزاف بنان وحاجه بالطبع و présentable هكذا، que ce soit في les anniversaires ولا في الخطبة ولا هكذا، يحبوا بزاف هاد les salés. هنا خدمت هادوك الميني، خدمت بديت ب les hamburgers بالخبز اللي كيدو الحاجة اللي تشد الوقت. هنا موزونين كامل، هنا وزنتهم باش كل حبه تجيني حبه على قانيها، ما تجيش حبه كبيرة على حبه وكاع، ودرتهم كامل ميني. ومن بعد نروحو هنايا la pâte تاع les cornets. Les cornets هنا درتهم ب couleur واحدة اخرى، راحوا من بعد تشوفوا معايا la recette تاع les cornets. هادو بزاف شابين وبزاف بنان، يعني في عود ما نديرو la pâte feuilletée ونخدمو les cornets هادوك. هادو les cornets بزاف شابين. قلت لكم راني مصوره كل موديل راني دايرت له فيديو تاعو وشنو حبيت نديرهم كامل، بصح حيجي فيديو طويل وحيجي فيديو صامت، ومن بعد لي يحتاج زعما les cornets اليوم اللي يجي يشوف كامل فيديو على جال les cornets زعما. هيا قلت مالا خلوا لي في les commentaires اللي حبيتو نبدا به الاول، اللي حبيتو هما كامل راهم عندي les vidéos، اللي حبيتو نبدا به الاول نديروه. حنا صافي درتهم même pas يومين كنت وجدتهم. نبداو ب les cornets، قلت لكم نفتحوا la pâte مليح، درتها رقيقه parce que راهي فيها شوية الخميره تاع الحلوة وتاع الخبز، صافي لازم ترقوا bien. شوفوا كيفاش يجوا بزاف شابين. Le but هنا كي درتهم orange باش يخرجوا كيما les carottes، كيما الزروديه ولا اللي يقولوا السناريه، كل جهة كيفاش يقولوا. المهم ال but تاعنا، الهدف تاعنا باش نخرج les cornets يشبهوا الزروديه الجزر، اللي ما يفهمها لا هك لا هك الجزر les carottes. المهم هنا كي تخلص لكم زيدوا كملوا، ما تخلوهاش هكاك صغيرة. لو la pâte ما تتقطعني نكسل فيها، ما تقطعت ما والو، بزاف شابه مليحة. توجدوهم ديرهم في les boîtes ولا في congélateur رمضان كي يجوكم الضياف ليكم. كاين اللي حاب يبدل ما يديرش شهر complet يعني بوراك وكاع. هادو ملاح فان خفاف، surtout كي ديروا لهم la crème تاع الفرomاج ولا راح تجيكم بزاف بنينه. تقدروا ديروا لهم شوية sauce tomate من الداخل وتدوا لهم هذيك la crème تاع الفرomاج، راح تجيكم بزاف بنينه. قلت لكم ال but تاعي باش يخرجوا لي des carottes، وانا نسيتهم شوية في ال four، صافي تحمروا لي فوق اللازم، هي ما خسروش mais شوية حمرتهم زيادة. وهنا درت لهم les graines de pavot، بالعربية بذور الخشخاش، باش نكاسو هكذا la couleur. قلت لكم صافي شوية حمرتهم زيادة، c'est pour ça ما كملتش هذاك واش كنت حابة تاع الجزر هذيك تاع les carottes، كنت حندير له الحشيش من الفوق وكاع باش يجي bien يشبه les carottes. الله غالب، صح في البنه، هي ما تحرقوش ولا mais كان يلفالين وخلاهم يحمارو بزاف. دوك تشوفهم معايا كي طابو bien sûr. هي صح في البنه، بصح انا واش كنت حابة le concept تاعي، كنت حابة ندير des carottes نديرلهم الحشيش تاعهم من الفوق. ومن بعد ان شاء الله نعاودهم parce que راني مجربتهم déjà في la page تاعي تاع انستغرام، دخلوا تشوفوهم، خرجوا لي des carottes بزاف شابين. بصح هنايا لا لا معليش. وهنا كنت وجدت sauce tomate، الحميس كنت شويتو نقيتو، درت الطوماطيش فيه، درت فيه كلش، جا حار وبنين، درت فيه الطرشي الحمراء كلش. وهنا خدمت الكسرة وطبحتها هكذا بهذا l'emporte-pièce تاع numéro 40 وطيبتها في الطاجين. هادو les verrines تاع الحميس بزاف شابين، انا pour moi ملاح رمضان هكذا كي يجوكم ضياف تحطهم حاجة présentable شابه. وهذه تاع الكسرة، فان الناس ياكلوا بالكسرة الحميس. نجوزو دوكا les salés تاعنا numéro 3 الثالث اللي كنت درت les donuts. هادو بزاف بنان صراحة، يعني والله غير بنان هادو. même اللي داتهم عيطت لي قالت لي هادوك ما عرفتش كاع واش فيهم، قالت لي والله ما على بالي واش فيهم، قالت لي بزاف عجبوني، surtout كي تعصروا لهم هذيك العصره تاع القارص والله ما تعرفوش راكو تاكلوا. bien sûr راني دايرت لكم فيديو عليهم. هنا كنت نوج درتهم في هذا ال moule تاع ال donuts هادو تاع الحناين هذاك، ودرتهم في ال congélateur كي يجمدوا bien، درتهم في هذاك البيض و la chapelure والفارينه وقليتهم، داتهم هكذاك سخونين. هي وانخلعت فيهم قالت لي والله غير بنان. bien sûr اللي تحب تكوموندي ولا تكونتاكتيني هنا في la chaîne، تخلي لي commentaire ولا تبعث لي في ال compte تاعي تاع الانستغرام اللي تحب تكوموندي ولا. هنا نسقم فيهم، ولا كاش ما عندكم كاش moule واحد اخر تقدروا ديروا فيه، ماشي شرط ديرهم، ولا ديروهم دوروهم كوروهم هكذاك كيما تحبوا نتوما. شوفوا bien sûr اللي تساعدكم. وهنا غلفتهم حطهم في congélateur واحد ساعة حتى ساعتين يكونوا جمدوا معكم bien. تقدروا تقلوهم هكذا بلا ما تجمدوهم، بصح تجيكم compliqué صعيبة شوية، جمدوهم تجيكم سهلة. هنا نعاود نورو الحميص تاعنا اللي كنت درت له من تحت شوية maïs. ال maïs بنين يعني ينتكل عادي، وجا شباب هكا تاع تبدلي الطبقة تاع jaune وطبقه تاع حميص، جات بزاف بنينه، انا عجبتني هكا. وقولوا لي نتوما في les commentaires est-ce que عجبتكم هاد العفسة تاع الحميص. و bien sûr الكسرة، ودرت له ديك زيت زيتون من الفوق، فرغت عليها هاك القرعة تاع زيت زيتون وحبه زيتون ومعدنوس هكذا من الفوق، جا بزاف شباب. قلت لكم هذا تقدروا ديروه في رمضان كيما كيجوكم ضياف هكا للفطور ولا للحشا ولا، وتحطوهم بزاف شابين. خملي دير لهم طبسي كبير هكذا كامل يدو منه شوية، حطوا لهم كل واحد وحده خير، يكملوا كامل ال verrines تاعهم هكا خير، يكونوا à l'aise وحاجه شابه pour changer un peu. هادو كامل وجدتهم la veille. كي تكون عندكم عرضه ولا commande ولا اللي يخدموا les commandes، وجدوا كامل la veille، والصباح يبقى لكم غير الحاجة تاع اللي تتقلى ولا هكا تاع المونتاج، ولا كيما الكسرة الحميص، هادو وجدتهم هاك تشوفوا في les boîtes مخبيين la veille، ماشي 2 jours اكثر ولا parce que حتخسر الحاجة. في الليل وجدتهم la veille في الليل، ماشي même pas في النهار. درت الكسرة هذيك ولا الرخسيس ولا كل كيفاش يقولها، الحميص شويتو نقيتو كامل، هادو كاع la veille. الخبز تاع les hamburgers la veille، هادو برك اللي درتهم الصباح. les cornets la veille هادو درتهم الصباح، ما وريتهمش معاكم هنايا، ما وريت شوية حتى هادو درتهم مع الصباح. يعني هادو وجدتهم الصباح، درتهم ساعة ساعتين في ال congélateur وبديت نقلي فيهم. هاهم هنايا درتهم في البيض، فرينه و la chapelure، وهنا هادوك تاع الدجاج تاع les hamburgers، اللحم تاع هادوك. شوفوا كيفاش قليتهم، جاو bien محمرين ما شاء الله، حمرتهم. وهنا ما صورتش، لا غالب جاتني سوا سوا مع الوقت، ما صورت لكمش كيفاش زينتهم. الاخرين درت لهم شوية مايونيز، درت لهم معدنوس، هادو les donuts، وحده تاع chips، les cornets هادو درت لهم شوية فروماج، الحميص هذا كنتو شفتوه كملتو معاكم. هادوك les pizzas درت لهم fromage râpé، maïs، زيتون، هذا ما كان. هو les hamburgers دوك نوريهم لكم، ما صورتش bien الله غالب، قلت لكم جاتني ما قاتليش باللي تجي، وجات بلا قاتليش à l'avance، صافي الدقيقة التالية باش وجدتهم لها. و les hamburgers وهنايا هادو اللي خليتهم ليا باش صورت شوية. شوفوا داك الحميص شحال جا بزاف شباب ما شاء الله، حتى انا نعود نديرو هكذا في رمضان ان شاء الله، بزاف شباب. وهادو قلت لكم ما نهدرش عليهم parce que جاو بنه واحدة اخرى، جربوهم ان شاء الله كي نحط لكم فيديو وترجعوا لي بالخبر، راح تشوفوا بلي بزاف بنان. حتى les hamburgers جاو خفيف، الخبز تاعهم جا خفيف ما شاء الله. les cornets فان جاو خفاف وبنان. وما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم، نتمنى ان شاء الله الفيديو يكون عجبكم. السلام عليكم.